السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غادي نبدا الريفيزيون ولا بريباراسيون بالنسبه للامتحان دو فان دو فورماسيون شعبة سير المقاولات. غادي نبداها ان شاء الله بالماركتينغ استراتيجيك، وكل مره غادي نبقى نحط كور. اليوم ان شاء الله غادي نحاول ندير واحد الريزومي على الماركتينغ استراتيجيك. كما كتلاحظوا هو واحد الموديول مهم، راه كيتحط عليه حتى ل 20 بوين في الامتحان ديال الفان دو فورماسيون. دونك الواحد يعطيه ساهل، يعطيه غير شويه ديال الوقت يراجعو، يدير هكا دي بتي تيغي ويفهم لو برينسيپ علاش كيهضر. دونك العام الاول كنا شفنا الماركتينغ اوبيراسيونيل، ودابا الدوزيام اني شفنا استراتيجيك. الاوبيراسيونيل صراحه هما لي زوتي باش كنقادو استراتيجيك، حيت استراتيجي جاي غير من لو نون ديالو، هو اننا تنفيكسيو واحد الهدف اللي عنده واحد المده طويله باش نوصلوا له. مثلا لونتربريز بغى رياليزي ان شيفر دافير نتاع 1 مليون درهم، والاوبيراسيونيل هو باش كنخدموا باش نوصلوا ان شيفر دافير دو 1 مليون درهم. دونك الفرق ما بين الماركتينغ اوبيراسيونيل اللي شفنا في البروميير اني واستراتيجيك هو الاخر، سي لا فيكساسيون الاستراتيجيك، سي الفيكساسيون تاع لي زوبجيكتيف الكبار ديال لونتربريز، لي غون زوبجيكتيف ديال لونتربريز. هي اننا كناناليزيو سكي جلوبال لونفيرونمون، لا كليونتيل، لا تكنولوجي، لو مارشي. والاوبيراسيونيل هو لا كونكريتيزاسيون تاع لي ديسيزيون بريز بريسيدامون. يعني هو اننا كنديفلوبيو واحد البلان استراتيجيك اللي تنخدموا عليه، يعني كناناليزيو لو برودوي، لو بري، لا ديستريبيسيون. سي ان ترافاي ا كور تيرم. دونك عرفنا بعدا غير شنو هو الفرق ما بين الماركتينغ اوبيراسيونيل والماركتينغ استراتيجيك، سيرتو انهم دائما راه تيعطيو هاد لا كاستيون، تيقولك شنو هو الفرق. تاني حاجه خصنا نعرفوها شنو هو لوبجيكتيف نتاع الماركتينغ استراتيجيك. احنا بغينا عندنا واحد ليكيب في لا سوسيتي مثلا تدير الماركتينغ، شنو هو الهدف من هاد ليتود حنا اللي غنديرو مثلا استراتيجيك؟ اول حاجه عندها جوج ديال لي زوبجيكتيف، اننا نحددوا لي دومين اتراكتيف، يعني شنو هما المجالات اللي غادي نخدموا فيهم حنايا، وكيفاش نكتسبوا لافونتاج كونكورونسيال، يعني كيفاش نكونوا حنا متميزين على لو كونكورون ديالنا، كيفاش نكونوا بيان بوزيسيوني ليه. حيت الا جينا ندخلوا في واحد الدومين كاين واحد لو كونكورون برينسيپال وعنده واحد لو بوا، خصني ندير واحد ليتود عاد باش ندخل عليه. دونك باش نديرو دابا السؤال اللي كيتطرح هو انني انا حددت لي زوبجيكتيف نتاع استراتيجيك، خصني واحد لي موين وواحد لي زوتيل باش نخدم انا هاد لي دو زوبجيكتيف. اول حاجه كيديروها كاين عندنا واحد لي موديل داناليز استراتيجيك، وهما لي ماتريس. هاد لي ماتريس مهمين، هما اللي كيتحطوا في الامتحان بزاف. يا اما غتحط الا دي ال ولا البي سي جي ولا الماكينزي، وحده فيهم. غالبا تتحط البي سي جي حيت تتبان سهله، واغلبيه ديال الناس تيكونوا صراحه عارفين لها. دونك شنو هو لو موديل داناليز استراتيجيك؟ هو واحد لوتيل دو دياغنوستيك اللي كيخلي لينا اننا ناناليزيو غلوبالمون اي سيمولتانمون لونسومبل ديال لاكتيفيتي دو لونتربريز، يعني كيعطينا واحد لا فيزيون بلو اكزاكت ديال لا سيتوياسيون ريال ديال لونتربريز. لي ماتريس كلهم شنو هو لو بوين اللي مشترك بيناتهم؟ هاد لي ماتريس اللي قلنا بثلاثه، الا دي ال والبي سي جي والماكينزي، هما انهم عباره على دي ريبريزونطاسيون سانتيتيك اي غرافيك نتاع لو بورتفوي ديفيرسيفي ديال لونتربريز، يعني كيشرحوا لنا اترافير واحد الطابلو فيه واحد دو سميتو لا لين اوريزونتال و فيرتيكال. اترافير الهادشي كيتحاولوا يمثل لينا ولا اناليزي لينا البورتفوي ديال لونتربريز. والدوزيام حاجه اللي كيتشاركوا فيها هاد لي ماتريس بثلاثه هو انهم كيبوزيسيونيو لينا لي زاكتيفيتي استراتيجيك على جوج ديال لي دومونسيون جينيرال، هي لاتري ديال المارشي و لي زاتو دون il dispose. شنو هما لي زاتري دو مارشي؟ هي لا تاي، لا رونطابيليتي ديالو، لا تكنولوجي، لا كرواسونس، ويقدروا يكونوا بزاف تاع لي زاتري. لي زاتو اللي كيدوز بوزيهم لونتربريز اللي كيتوفر عليهم هي لا بار دو مارشي، الموارد الماليه، لا كاليتي نتاع لو برودوي اي لا فيديليتي دي كليون. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا بعدا شنو هما لي ماتريس. لي ماتريس هما واحد الموديل ديال واحد لي ريبريزونطاسيون غرافيك اللي كيخليونا اننا اناليزيو لو بورتفوي ديال لونتربريز بواحد الطريقه كلير وواضحه. اترافير من هاد لي ماتريس مي كنديروا لانتربريتاسيون تاع هذوك لي دوني اللي ديال لونتربريز كنقدروا ناخذوا دي ديسيزيون.
واش لونتربريز يزيد يخدم في هذا لو برودوي ولا يتروتيغا منه ولا يغونفورسي لا كاليتي ديالو ولا ينقصلو من الثمن. المهم هاد لي ماتريس هما اللي تيخليونا باش كنبنيو على لا استراتيجي اللي هو لو كور في الاساس. دونك باش ندير لا استراتيجي خصني ندير واحد لاناليز، ديك لاناليز كتعطيني واحد لي زيليمون دو ريبونس ولا هكا، هادوك تنخدموا عليهم باش كنديروا واحد لا استراتيجي. دابا غادي نحاول نشرح كل ماتريس على حده. نبداو البي سي جي، البوستون Consulting Group. L'anglais, c'est une matrice d'analyse la plus célèbre. Il est formé sur des représentations graphiques. Il se repose sur deux axes. Il y a le taux de croissance ou la part de marché relative. يعني هاد la matrice بس سهله كتاخد غير جوج ديال لي كريتير، كتاخد la part de marché relative et le taux de croissance. يعني à travers هاد les deux critères كنقدروا اناليزيو لو بورتفوي ديال l'entreprise. الماكينزي هي واحد لا ماتريس دو ديسيزيون استراتيجيك. حتى هي il est développé par le cabinet McKinsey en collaboration avec la firme General Electric dans les années 70. Chaque domaine d'activité stratégique est analysé à partir de deux dimensions, l'attrait de marché et la position concurrentielle. هي هاد الماكينزي كتعتمد هي على جوج ديال لي كريتير، فيها l'attrait de marché و la positionnement concurrentiel. شنو هي l'attrait du marché؟ هي لا كاباسيتي نتاع لونتربريز انه يميتريزي هذيك لاكتيفيتي ديالو ويفالوريزيها في المارشي، هادو هما لي زاتري دو مارشي. و البوزيشنمون كونكورونسيال هو لا ميتريز نتاع لي فاكتور كلي du succès et compétences de l'entreprise sur le marché. بالنسبة la matrice ADL هي c'est un grand cabinet international des consultants ayant donné un succès énorme. كتبروبوزي هاد la matrice واحد l'analyse تاع le portefeuille d'activité وكي تروبوزي على deux dimensions, le positionnement concurrentiel et la maturité ديال الميتيي. هاد الADL كيديروها اكثريه لي سوسيتي الكبار، ما تيديروهاش لي سوسيتي الصغار. وكما قلت قبيله البي سي جي هي لا البلو يعني فريكونت، هي اللي كيخدموا بها بزاف وغالبا هي اللي كتحط في الامتحان. دونك حتى لهنا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. دونك قلنا الماركتينغ استراتيجيك سي لا فيكساسيون دي غرون اوبجيكتيف. شنو هما لوبجيكتيف نتاعو؟ هو انه يحد لنا لي دومين اتراكتيف، يعني فين كيميتريزي لونتربريز لاكتيفيتي ديالو، وشنو هي لافونتاج كونكورونسيال، كيفاش نتميز انا على المنافس نتاعي. وجينا هضرنا على باش نديرو هاد لي دو زوبجيكتيف، هضرنا على واحد الموديل داناليز استراتيجيك واستخلصنا انه كاينين ثلاثه ديال لي ماتريس اللي كيعاونونا نديرو هاد الاناليز. دابا ان شاء الله غادي نحاول نهضر على لا ديمارش ماركتينغ. شنو هي لا ديمارش ماركتينغ؟ باش كتبدا اي ديمارش ماركتينغ كتبدا بلاناليز، كتبعها لا بلانيفيكاسيون، كتبعها لا ميز اون اوفر. لاناليز تقدر تكون اكسترن و انترن. اكسترن كناناليزيو لونفيرونمون، المارشي اي لا كونكورونس، يعني هاد لاناليز كتعطينا شنو هما لي كونترانت اللي عندنا وشنو هما لي زوبورتونيتي. بالنسبه للاناليز انترن هنا تنهضروا على لي كومبيتونس، الميتيي، الموتيفاسيون. هنا تعطينا على فورس اي لي فيبليس. اترافير لي كونترانت اوبورتونيتي فورس اي فيبليس كنقدروا نحدوا لوبجيكتيف، ومن لوبجيكتيف تنحدوا لا استراتيجي بوسيبل، ومن لا استراتيجي بوسيبل كتبدا لا ميز اون اوفر. دونك هكا خصنا نرسموها في دماغنا. ديمارش ماركتينغ كتبدا بالتحليل، كنبلانيفيي، كندير لا ميز اون اوفر. لاناليز كنعتمدوا راه قبيله قلنا باش كناناليزيو بلي ماتريس. دونك حتى هذيك كاينه اناليز وحده اخرى اللي فيها انترن و اكسترن. الانترن اكسترن كل وحده شنو كتعطينا؟ الاكسترن كتعطينا لي كونترانت و لي زوبورتونيتي، والانترن كتعطينا لي فورس اي لي فيبليس. اترافير هاد لي زيليمون اللي اناليزينا حنا كنقدو نحدو لوبجيكتيف، ومن تما تتبدا لا فيكساسيون تاع لا استراتيجي اي لا ميز اون اوفر. دونك حتى لهنا شرحت لا بروميير بارتي نتاع الماركتينغ استراتيجيك. باقيين لي استراتيجي كاينين شي 4 جو بونس غادي نديرهم في دوطخ فيديو. ان شاء الله نكمل معكم بالنسبه لي استراتيجي. الصراحه استراتيجي كيتحطوا بزاف حتى هما،
خصنا نعرفوا نفرقوا لي كاركتيرستيك نتاع كل وحده وشحال من استراتيجي كاينه استراتيجي انترا سيكتور و انتر سيكتور و انتر انتربريز. كل استراتيجي كاينين تحتها كاينين معاها نشوف كاينين تحتها مثلا لا استراتيجي انتر سيكتور هي واحد لا استراتيجي دا ميم سيكتور بروفيسيونيل، فيها يا اما الدوميناسيون بار لو كو، فيها يا اما الديفيرونسياسيون، فيها استراتيجي دو كرينو ou de focalisation ولا dégagement ou recentrage. شنو هي لا استراتيجي دو دوميناسيون بار لو كو؟ دوميناسيون بار لو كو هي انك تكونترولي يعني كتدخلي المارشي وكتعطي واحد لو بري ناقص، تتولي تتبيعي كونتيتي كثيره، دونك تديري واحد البرودكسيون دو ماس تتولي تدخلي ارباح. هذه سي اون دوميناسيون بار لو كو. تنديرو ان كو فيبل بري با مارشي لارج بحال هادشي نتاع 2 à 5 درهم. كتكون عندنا كومونيكاسيون دو ماس، distribution large, l'internationalisation, l'effet de l'expérience et donc l'investissement ديال الكابيتال و لو كونترول ديال لو كو. يعني هاد الاستراتيجي الصراحه اغلبيه ديال اغلبيه ديال الناس اللي كيبغيو ولا اغلبيه ديال لي زونتربريز مي كيبغيو يرياليزيو يحققوا واحد الارباح كيدخلوا بالدوميناسيون بار لو كو، تيحاولوا ينقصوا الثمن على الثمن تاع المنافس ديالهم باش يقدروا يدخلوا لو مارشي. بالنسبه لي ليميت نتاع هاد لا استراتيجي هي انها تتعاني من المشكل نتاع لا ساتوراسيون ديال لو مارشي ولا مورتيسمون ديال لو ماتيريال. ندوزو لا استراتيجي الثانيه وهي الديفيرونسياسيون. هادي سي لو فيت انك تلونسي واحد لو برودوي كي سرا ريسونتي كوم اونيك اي ديفيرون. يعني هنا كنحطوا واحد لو برودوي يكون مختلف وباش يشوفوا المستهلك يقول لك راه طرحنا برودوي جديد هي غنقدروا نبدلوها في لومبالاج ديالو وتنحاولوا نزيدوا داك الثمن تاع لومبالاج في لو بري انيسيال ديالو، ومع اخذ بعين الاعتبار ان داك لو بري اللي غادي نزيدو خصو الكونسوماتور يقدر يخلصو. تكونش واحد لا ديفيرونس تنقولوا برودوي زادوا فيه درهم، بحال مثلا واحد برودوي كنا تنشريوه ب 80 درهم ولا كتشريوه 100 درهم كتبقاي تقولي لمول الحانوت راك زدتي عليا، هو راه بدلوا لومبالاج ليستيتيك ديالو باش ياتيريو لونطونسيون ديالك وزادوا لك حتى داك لو بري باش تسيبورتي هذاك لو بري ديال لومبالاج. Stratégie de créneau focalisation, هنا l'entreprise qui se concentrera sur un segment ديال المارشي اللي la rentabilité نتاعو خصها تكون طالعه ديال تكون طالعه على المنافس ديالو ويحقق من خلاله الارباح. La stratégie de dégagement هي هنا l'entreprise qui dégage soit parce que le potentiel نتاع le développement au secteur devient insuffisant ou la positionnement stratégique s'affaiblit. هذه c'est-à-dire que l'entreprise كيخرج حيت يا اما ما بقاوش عنده الناس كتشري داك لو برودوي ولا لا رونطابيليتي نتاع داك لو برودوي ما بقاتش طالعه. Le recentrage consiste à céder certains nombre d'activités lesquelles n'étant plus stratégiques dans l'objectif d'améliorer la productivité dans le métier de base et disposer de liquidation pour son et les opportunités. C'est-à-dire هنا l'entreprise كتحاول انها تبيع واحد لابارتي ديال لاكتيفيتي ديالها وكترجع لاكتيفيتي حيت مثلا اغلبيه ديال الشركات كاينين عندهم دي زاكتيفيتي اكسسوار باش كيغونوفليو الموارد ديالهم الماليه. دونك الى هذاك لاكتيفيتي اكسسوار ما بقاش كتدخلو فلوس كيحاول انه يبيعها ويرجع انفيستي في لاكتيفيتي الاصليه ديالو باش يحاول امليوري المنتوجيه ديالو والمردوديه ديالو. دونك شنو هو دابا نحاولوا نريزوميو هاد لا استراتيجي انتر سيكتور. ما كاينش غنحاول نلخص هاد لا استراتيجي انترا سيكتور هي واحد استراتيجي ديال لي ميم سيكتور بروفيسيونيل فيها يا اما دوميناسيون بار لو كو، ديفيرونسياسيون، كرينو فوكاليزاسيون، ديغاجمون والغوسونطراج. دوميناسيون بار لو كو هو اننا كندخلوا في لو مارشي بواحد الثمن ناقص باش كنشدوا واحد لابار ديال المارشي.
الديفيرونسياسيون كنحاولوا نبدلوا المنتوج ديالنا باش يشوفوا المستهلك انه مختلف ومغاير، وكنحاولوا نزيدوا في الثمن ديالو باش نقدروا نسيبورتيو دوك لي شارج نتاع داك الغونوفلومون. الكرينو فوكاليزاسيون هي اننا كنتكونسونطراو على واحد السيغمون اللي كيعطينا لا رونطابيليتي كثيره بارابور مع لي زوتر. الديغاجمون ولا الغونسونطراج هو اننا كنبيعوا واحد لابارتي دون لابارتي ديال البرودكسيون ديال لو برودوي ولا لاكتيفيتي دون لا رونطابيليتي سافيبلي، وكنحاولوا نركزوا على لاكتيفيتي برينسيبال. بالنسبه للاستراتيجي الثانيه اللي هي لاستراتيجي انتر سيكتور، هاد لاستراتيجي انتر سيكتور كنلقاو فيها ثلاثه نتاع لي استراتيجي. لا استراتيجي انتغراسيون فيرتيكال اي اوريزونتال، stratégie de diversification et la stratégie de filière. Stratégie de diversification, c'est faire évoluer le métier de l'entreprise vers un nouveau produit ou vers un nouveau marché dont l'objectif est d'élargir l'activité ديالو. كيف ما قلنا دون l'objectif انه élargir l'activité ديالو. هنا ملي تنديفيرسيفيو غير باش تفرقوا ما بين ديفيرونسياسيون ديفيرونسياسيون تنبدلوا في الاستيتيك ديال لو برودوي، ديفيرسيفيكاسيون تنبدلوا لو برودوي لو كونتوني ديالو كامل. دونك كاينين دو تيب دو ديفيرسيفيكاسيون ماركتينغ و ديفيرسيفيكاسيون ستراتيجيك. Diversification marketing هي diversifier pour des métiers plus ou moins proches, stratégiques, des métiers totalement différents. Donc, هذا بالنسبة stratégie de diversification. L'intégration verticale, c'est l'internationalisation d'activités précédemment exercées en amont par le fournisseur et en aval par les clients. C'est-à-dire, هي أننا acquérir les ressources à l'extérieur ou les produire soi-même. هذا هو l'intégration verticale. Les inconvénients ديالها هي انهم les investissements sont onéreux, les difficultés ديال الكورديناسيون و البيرت ديدونتيتي، ما كنبقاوش عارفين واش حنا تنخدموا هذا لو برودوي ولا كنصوبوا لا ماتيير بروميير باش نخدموا هذا لو برودوي. L'intégration verticale هي اننا renforcer l'activité ديال l'entreprise par la prise en charge d'activités accessoires. Il consiste à développer le bien de service complémentaire ou activité de base. هنا غير كنزيدوا واحد l'activité accessoire à l'activité principale de l'entreprise. Donc هذه هي la stratégie intersecteur، هي stratégie entre deux secteurs différents كنلقاو فيها إما l'intégration, diversification ou filière. L'intégration قلنا فيها verticale et horizontale، و diversification هي أننا كنبدلوا le produit في مرة، و stratégie de filière هي أننا plutôt هذه ما شرحتهاش، هي la suite نتاع les stades de transformation subis par un produit depuis la production de la matière première jusqu'à la vente au consommateur. C'est le cas نتاع مثلا سيما، كيجيبوا الحجر تيخدموا به كيردوا السيمون وتيبيعوه، يعني هما كاع لا ستاد دو ترانسفورماسيون ديال البرودوي تتكون عندهم. لي زافونتاج ديالهم سي غاني ديال لينوفاسيون سامبل، سي ديفلوبمون les développements non risqués, difficultés, les inconvénients ديالها هي difficulté de gestion, la dispersion, risque ديال la stratégie globale. La stratégie الثالثة هي stratégie inter-entreprise. هاد الاستراتيجي inter-entreprise l'objectif ديالها هي انها تتمكن لينا اننا نغيدويو لي كو، كان élargir l'investissement، كان accéder à des nouvelles technologies ou كان pénétrer le nouveau marché. يعني هذا هو l'objectif من stratégie inter-entreprise. في la stratégie inter-entreprise كنلقاو stratégie d'impartition et la stratégie de croissance. نشرحوا la stratégie d'impartition هي واحد la coopération entre plusieurs pratiques plutôt plusieurs partenaires disposant de potentiel de développement complémentaire. L'objectif ديالها هو اننا نرياليزيو واحد لا سينرجي en mettant leurs compétences en commun. شنو هما لي فورم d'impartition اللي كاينين؟ كاينه fourniture spéciale، كاينه la sous-traitance، la co-traitance، la commission، l'accord de licence، la concession، la franchise.
Donc, شنو هي la fourniture spéciale? Il y a la relation entre une entreprise, un partitrice et un équipement. La première confie au deuxième de réaliser une tâche tout en gardant la propriété industrielle de son produit et sa marche et sa marque. بحال لو كان تاع الكونستركسيون تاع لي اوتوموبيل. La sous-traitance هي contrat par lequel واحد l'entreprise donneur d'ordre confie واحد la partie de la production à un sous-traitant selon واحد les spécificités très précises. Le sous-traitant ne verra pas apparaître sa marque pour la simple raison qu'il perd la propriété industrielle. La co-traitance هو le groupement d'intérêt économique. Les partenaires se partagent la réalisation d'une production ou s'associent dans le cadre d'un groupement d'intérêt économique pour certaines opérations. La commission هي واحد la firme confiée à une autre une fonction complète contre paiement d'une commission. La facturage هو l'entreprise spécialisée prise en charge le recouvrement de créances d'une entreprise dans le cadre d'un contrat ou supportant les pertes éventuelles sur les débiteurs insolvables. L'accord de licence هو واحد l'entreprise propriétaire d'un brevet de fabrication accorde la licence d'utilisation de ce brevet à une autre entreprise contre une redevance.